ايه اكتر حاجة بتستنزف طاقتنا؟ مش الشغل ولا الناس ولا حتى الظروف، دماغنا هي اكتر حاجة ضدنا. I was always the loser. الكلمة اللي قلتها، النظرة اللي شفتها، الموقف اللي حصل وعدى، بس انت لسه عايش فيه. تفكيرك مش بيسيبك ترتاح، ولما بتحاول تنام بيصحى، ولما تصحى تحس انك مرهق من غير سبب واضح. سجن من الوهم والاحتمالات اللي مش بتحصل ولكن بتتحكم فيك. دماغك ممكن يكون اقوى عدو ليك لو انت ما عملتش ستوب. وعلشان تعمل حاجه زي ديت لازم تبقى عارف مش كل حاجه محتاجه تفكير، مش كل سؤال لازم يبقى ليه اجابه دلوقتي. مرات الراحه الحقيقيه بتبدا لما بتقول لنفسك كفايه.